شيء لإلك ولا للحي كله هيدا؟ لإلي. لو بتعرف شو جبت لك، اشياء كثير حلوة، اوعى تقلي ما بتعجبك. ها اوعى، ها ليك هيدا حلو؟ منيح منيح. ليك هون شو، ليك شو سكسي. حلوة حلوة. عجبتك؟ حلوة منيحة منيحة منيحة. ايه. هاي بدي البسها الليلة. ايه طيب. شو حلوة، حلوة كثير. طيب يلا يلا ضبيهم ضبيهم هلا. منيح منيح. لك شو ضبيهم، حقهم بلوي هيدول. منيح. حق كل وحدة حقها مدري قد ايه. عجبك ما بيعجبوا العجب. شو هيدا؟ هاي هاي حلوة هاي. إذا ما قلت لي هاي حلوة بدي طلقك. شو عندك الدونتيل فيها هون؟ حلوة حلوة. يلا خلص. حلوة هيدي؟ ها؟ لك الدونتيل فيها وهيك. مش عم يعجبوا العجب يا خيي، شو بدي أعمل فيها الرجال؟ لك شو جريت لك، لك هذا شو سكسي. حلوين حلوين. هيدا غير شيء. ما تعجبك. ليك بتلبق على الفستان. اوه يلا حلو منيح. هيدا بدك تحبه كثير هيدا. شو هيدا؟ ليك لونه هيك ازرق مشان ما ينصاب بالعين. هذا هلا يا واسع هيدا. واسع؟ هلا يا واسع هذا بغنوا هيك بقصره شوي هيك. ليك هيدا ما عجبه كمان. طيب ليك انت اكثر وحده اياها عطتك هيك حسيت برجوليتك اياها هاي، اما هاي بده يحب هاي، اما هاي ليك هاي اياها احلى وحده، اياها احلى وحده هاي هاي ما شفت شو قال؟ اياها بلبسها الليله. اللي بدك اياها. شفت شو قال لك؟ كل وحده ليله، يعني اليوم وبكره وبعد بكره. شو بعمل فيها الرجال؟ لك بلوي حتى حقهم بلوي. هيدا هيدا حداد، هيدا حداد، هيدا حداد. مش عجبته، لكن عم جيب له اشياء ما عجبه شيء. لك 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 منظره، لك منظره. الله يلعن الساعة اللي تجوزتك فيها، الله يلعنها هالساعة. هذا عن حياتي قضيتها معك هيك. شو قلت انا هلا ليلي بلبس له هيك ما عجبه شيء. جدعان تعب كل نهار قاعدة راكدة بالسوق عم نقي له ستيانات وكيلوتات سكسي، ما عم بيعجبه العجب، ما عم بيعجبه العجب. روح الله يساعدني عليك، الله يساعدني عليك. اوعى تتجوز، شو بدك بهالقصة؟ اوعى اوعى يقول لك عقلي، خاصة هيك رجال. ليه في أحلى منه هيدا؟ خرب بيته لون الزهر، بموت قهر. خلصينا بقى. دبارك عندي بالبيت. خدي جزدانك يلا. أنا رايحة ارجع رجعهم وحط مصرياتهم بجيبتي. يلا اوعى تتحرك. لك حماية خديني معي حماية. لا خليك هون، خليك هون. خديني معي عمي. شو ما اللي عيب عليكي، عيب الشوم يا مرة. شو هالنسوان الفلتانة. رح ضبه حطه بالجزدان لحتى البس لك اياه الليلة. okay؟ يلا. اوقات يعني انا بحب نقد الناس حتى اشوف ال reaction تبعهم. في عندي خبرية حلوة كثير، محضر لكم ضرب غير شكل من كعب الدسم، يعني العالم بدها تخوت. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Alors on danse. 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 يا حلا اعمل لي غرة وفرح لي قلبي شي مرة، تحرقس ابن الجيران يلا عيونه لبرا، وتنحرقس ابن الجيران يلا عيونه لبرا. موجود. كيفك؟ نشكر الله، انت كيفك؟ ماشي الحال، شو هنعمل؟ سباركي. سبايكي؟ ايه، الليلة عندي سهرة. بدك توقفي شعرك سبايكي؟ ايه. سبايكي ايه؟ ايه. إذا بدك تعملي سبايكي بدك توقفي شعرك سبايكي، إيه؟ لازم يكون في لون بشعرك، لأنه على الأبيض ما بيطلع حلو. ما بيطلع حلو. ايه. شو بدك تعملي؟ أي لون؟ ما بعرف، فرجيني الكتالوج. فرجيك الكتالوج، يلا. اعطونا الكتالوج، هيام اعطينا الكتالوج. عندك من الفاتح للغامق. لا. عندك هون الأشقر، رجع في عندك بني. لا لا. عندك هون نحاسي. لا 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 لا. طيب عندك هون بني. أنا ماني حاطة شيء معين. ايه شو بدك أنت؟ أي لون؟ أي لون؟ أي لون؟ ما بعرف. هيك قدم لي اياه تشوفه منيح. أول مرة بدي أصبغ شعري، بعد ما بعرف شو اللون اللي بيلبق لي. ما هيدا هو، نحن إيه. بدنا نشوف أنت شو بدك، شو عبالك، شو حاطة براسك لون لحتى نشتغل على هيدا الأساس. شو في بعد؟ شو في؟ هيدا أشقر. ختياري هيدا. شو بدك؟ بدك نروح على الأحمر؟ أحمر كثير بيلبق لك. لا. بدك نعمل موف؟ يطلع حلو. يفتكروني باذنجان بعدين. دخلك الليدي جاجا. الليدي جاجا؟ ايه، كيف تعمل شعرها؟ ليدي جاجا شو شعرها؟ أشقر. ليدي جاجا أشقر كثير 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 مثل شعرها. أشقر كثير؟ ايه مثل شعري. بأي لون؟ هيك. لا هيدا أصفر، هيدا بيطلع من لوني. لا لا لا. أنت شو عبالك؟ فينا نعمل مثل ليدي جاجا، فينا نعمل مثل أنجلينا جولي، فينا نعمل مثل مايا دياب. حلو؟ ايه. كيف هو؟ اش. برافو برافو برافو. هون يا أصفر كتير يا أسود يا لا أسود ما بيطلع حلو، أسود ايه. ايه ما حلو أسود، ما حلو، كلهم هالألوان مش عاجبيني. أنت ليه حابة تغير لون شعرك؟ ها؟ ليه حابة تغير لون شعرك؟ حلو لون شعرك. حلو شعري هيك؟ لون شعرك حلو أبيض، ايه. بتركه هيك مثل ما هو؟ ايه. قلت يمكن إذا صبغته بشبشب أكثر. فيك ايه مش غلط. في. انا برأيي يا تعملي بني. فاتح. ايه ايه مش غامق اكيد. ايه فاتح، يا اما بتروحي على الاحمر. احمر لا، احمر احمر لا. بشبشبك اكثر، برجعك 30 سنة لورا. صحيح. هون دول ما فيه شيء. مين دلك لعنا؟ ما انتو هون اشهر من نار على علم. لا ايه بس انه إيه طيب انه حدا دلك لعنا ولا انت جيتي؟ انا جيت. حاضر. ايه اجري. هذا احمر انا ما بحبه. شو بدك تضلك على نفس لون شعرك؟ برجع لك؟ ايه ساعة اللي بدك فيك ترجعي. بدك. اهلا وسهلا فيك. اوعى تبدل. ميرسي. اوعى اوعى. ايه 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 يعطيكم العافية. بدك تلبسيها؟ ايه طيب ميرسي. بعد؟ لا ما هني غشانين ضحك كمان. مدام سؤال، جنينة الصنايع كيف بيروحوا لها؟ بدك تمشي من هون دغري طلوع. طلع فيي مش من بدك سيرفيس تروحي؟ مدام شو بكي؟ عم بحكيكي. قد ايه بدها وقت؟ قد ايه بدها وقت؟ بدي اسألك جنينة الصنايع كيف بيروحوا لها؟ هي مكلفة قديش مكلفة؟ بتضلك دغري. okay؟ بتضلك دغري هيك. بتضلك دغري. لكن تعال سؤال سؤال تعال اقول لك قربي قربي. هون بهي الطلعة اللي فوق فوق. ليك طن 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 سؤال سؤال. شارع سبيرز كيف بيروحوا له؟ سبيرز؟ شو؟ صنايع مش هيك؟ والله يا خالته ما بعرف. بعد بدك شي خالته؟ خالته صار معك شي؟ خوفتيني عليكي. ايه خالته؟ خير ان شاء الله، شو في؟ يعني بدك تمشي هيك لهون وتكفيها لفوق فوق، تبرقي من حد المدرسة اللي هون لفوق فوق. توصلي لفوق من هونيك لازم تاخدي سيرفيس تقولي له على سبيرز وهو بياخدك لأنه بعيدة مشي. بدي اروح على شارع اسمه شارع سبيرز. سبيرز. بدك تنزلي لتحت. شو جابك لهون؟ شو بك؟ طلعي فيي شو بك؟ يا مدام شو بك؟ شو بك؟ يعطيها مدام. لك شو بك؟ ردي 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 علي. غمضة عينيها هالمرة ما بتحكي. لفوق فوق. Sorry sorry. تعال. تعال. بكي شي؟ تعال. شو بكي مدام؟ تعال. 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 لا لا عندي شغل أنا. إيه. مرحبا. اهلا. عندك condom؟ Condom؟ إيه. شو في في عفواكي؟ إيه كيف يعني؟ بتجي علبة فيها؟ ايه فيها طعمات. ايه. يعني عندك condom؟ ايه ولا؟ يعني في عفواكي؟ ايه. دول ناولينا واحد select نفرجيه. حكيم بدي شو بيسموه؟ Condom. Condom عندك؟ ايه ايه في. ايه بس شو؟ يعني بدي اياهم على على فواكه. في؟ فواكه؟ عندك condom؟ ايه في. هدول هن؟ ايه نعم. طيب هيدا بضاين يعني كويس؟ ايه ايه لا منيح منيح. في كرز؟ هلا مقطوع الكرز، بفرجيك شو في. فرجيني شو في عندك. فيه فريز، فيه بس كرز مقطوع. هول مكني مكني. طيب ليك انا خبروني انه في في بيضوي. ايه صحيح، اسمه Fluo كان، بس ما بقى فيه، انقطع. ليه؟ كله نظره منيحة. لانه انا مشكلتي ما بقشع بالليل يعني. ما بتقشع غيرك بيقشع. هو غيرك يقشع. هول ماكلين يعني؟ والله ماكلين ما بعرف. زهر. طيب شو امرنا لله، لف لنا هيدي. يلا. طيب شكرا. اهلا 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 حبيبي. يعني شو فيها واحد اذا طلب condom بيضوي؟ ايه condom بيضوي، بركي انقطعت الكهرباء، شو بعمل؟ That is sharp.